نحن في وقت الأمطار والفيضانات، فأنتم عمال المجال جهودنا. أهلا وسهلا بكم في دار ضيافة المحافظة. حبيت اليوم أن ألتقي بكم لأنه أنتم تقومون بعمل وعملكم جيد إلى الآن مقارنة بالمحافظات العراقية الأخرى. نقول وضعكم كان أفضل من غير المحافظات. صحيح إذا تغير الشوارع لساعة واحدة نحن نعتبرها مزعجة ومؤلمة، ولكن بالمقارنة لما حدث في محافظات أخرى من العراق، محافظات إلى الآن بعد 12 يوم من الأمطار لا زالت المياه موجودة فيها، ونحن بجهودكم وبعملكم إن كانت صحيح يتأخر ساعتين أو 3 ساعات، لكن حتى هذه الساعتين و3 ساعات أيضا ما نريد تتكرر، نريد الأفضل. اليوم نحن حبينا أن نلتقي بكم لأنه هذه الفترة هالأيام ووقتكم وجهدكم والناس اللي في مدينة الموصل أهلكم ينتظرون منكم أنه ما يتعرضون إلى أي أذى من جراء الأمطار. أنا واثق أنتم تقومون بكل اللي تستطيعونه، ما قد تصلون بشيء، لكن نحن نريد الأكثر، والاستعداد للأمطار دائما موجود. تسليك المجاري لازم تهتمون بها كثيرا. الوديان ومجاري الوديان هي المعضلة الرئيسية اللي عندنا، لازم تكون فيها يعني التنظيف المسبق والاستعداد المسبق لمياه الأمطار. الآن في الاجتماع الأخير مع دولة رئيس الوزراء حصلنا على مبلغ إضافي نستطيع أن نتعامل به في مثل هذه الفيضانات، وأيضا نستطيع أن نؤجر آليات، يكون عندنا تأجير آليات إضافية إذا احتجنا لها. نأمل أنه ما تتكرر مثل الأمور اللي صارت في محافظات أخرى، وأيضا في محافظتنا أن تكون الوضع أفضل من المرات السابقة، وأن نسبة المجاري قليلة جدا. ومشروع المجاري هو الآن يعني الأيسر تم المباشرة به والصور الأيمن تم إحالته أيضا، ولكن ما موجود الآن واللي متوفر هو حالة لازم نتعايش معها ونعمل بها. فاليوم هو الاجتماع هو للإلقاء بكم ولشد هممكم، وأن تكونوا دائما تشعرون بأن المحافظة تعتمد عليكم في مثل هذه الأمور، وأنه أنتم موضع اهتمامنا وتقديرنا دائما، لأنه نطلب منكم شيء يجب أيضا أن تحصلوا منا على المقابل. إذا أكو عندكم شيء أنا أحب أن أستمع منكم، وبعد ذلك أيضا ناول الغداء سوا إن شاء الله. طبعا بشكل مستمر اكو اتصالات بين وبين المحافظ ومكتب الجيل المحافظ ومعاونية الطاقة والخدمات من أجل معالجة كل المشاكل. طبعا هذا اللقاء أكيد هو راح يزيدنا همة ونشاط من أجل معالجة المشاكل الموجودة في مدينة الموصل. نحن نعرف أن مدينة الموصل هي فعلا مخدومة بشبكة مثل ما تفضل السيد المحافظ، مخدومة بشبكة لا تتراوح 30% من الأمطار و5% من الصرف الصحي. تم إحالة مشروع مجاري الأيسر وتم المباشرة، وكذلك مشروع مجاري الأيمن. لكن هذا يحتاج إلى وقت. لتنفيذ هذا المشروع يحتاج بحدود 7 سنوات. نحن راح نضطر نتعامل مع الشبكة الموجودة حاليا المنفذة في الستينات والسبعينات وثمانينات القرن الماضي، وكذلك احنا من بعد 2006 باشرنا بأعمال الأقاليم. احنا بالحقيقة عندنا 4 مناطق متأزمة وعندنا مشاكل فيها، ما ممكن معالجة هذه المناطق بحلول وقتية. تم إدراج هذه المناطق ضمن المرحلة الأولى لمشروع مجاري الموصل الأيمن والأيسر. يعني عندنا منطقة وادي حجر ومنطقة الطوافة والقلوات والسجن تم إحالتها ضمن المرحلة الأولى حتى تنتهي مشكلة الساحل الأيمن بالكامل. انتهاء المرحلة الأولى، يعني احنا ما راح ننتظر إلى المرحلة الثانية أو الثالثة من أجل أن تنحل مشكلة الساحل الأيمن. إن شاء الله مع نهاية المرحلة الأولى راح تنحل مشكلة الساحل الأيمن، وكذلك بالنسبة للساحل الأيسر منطقة حي الشرطة
ومنطقة المالية كذلك تم إدراجها ضمن المرحلة الأولى للساحل الأيسر. احنا نطلب يعني من المواطنين أن يدعمون الكادر مالتنا فعلا. يعني أنا من خلال اتصالي بالمديريات احنا نملك كادر محترف. يعني خسارة أي أحد من هذا الكادر انه يبطل او خساره للمحافظه. الكادر الموجود عندنا متمكن جدا ويعرف المشاكل ويعرف يحل المشاكل في اقل وقت ممكن. انا اكرر باسمي واسم مديريه مجال النور شكري تقديري السيد المحافظ على هذا الدعم اللي اكيد راح يزيدنا من يعني راح يزيد نشاط وهمه كادر المديريه. التنسيق ونحن طلبنا منه من خلال لقاء معاهم انه مستوى التعامل شويه يرتفع. يعني عندما يكون هناك حاجه ما يصير يجي الشرطي او الجندي هو اللي يجي على سائق او على الاقل يكون التفاهم مع مسؤول كبير او مع ضابط يقدر المسؤوليه للاخر، ويكون التفاهم دائما مثلا بين مدير الدائره او بين احد المهندسين وبين آمر الفوج أو آمر اللواء، حتى ما يصير مجال للتصرفات الشخصية لبعض يعني الجنود الصغار اللي ما يعرفون. يعني كنتم أيضا قد أدوا مهمة وقد تكون مرات مهمتكم أهم من مهمتهم، يعني عندما يكون الأولوية يكون لها وعملا لها. فالآن بدأ تنسيق بيناتنا أفضل من السابق، وإن شاء الله تنحل تدريجيا هاي الامور يعني كتنسيق مع الاجهزه الامنيه. موضوع الاراضي يعني نحن ملزمين بقانون. انا سابقا اكو استثناء اكو صلاحيه ما قد نتاخر بها نحن، بس اذا ما اكو صلاحيه يعني ما يعني لا انا ولا غيري ولا الوزير ولا اي واحد ما راح يتجاوز السقف القانوني اللي موجود. يفهمون يقدمون الامور غير تقدير للجند اللي موجود في الشارع. فالحكي اللي صار معاهم مع كل القوات الامنيه انه انتم لما يكون عندكم شغله تقولون انها شغله ضروريه، يعني مثلا هو بحاجه الى خير حتى يعمل فرض قضيه مهمه، المفروض اللي يتصل مو يتصل الجندي ولا الجندي يجي يوقف في المكان يقول له تعال، ولا حتى امر السريه. المفروض اكو مثلا آمر فوج، آمر لواء، مستوى عالي من الضباط ينسق مع الدائرة المعينة، أو نحن محتاجين 2000 ففلان مكان يجوز ما راح يبعثون هذا، نحن نحتاج 2000 نبعث له 2000 مثلا من البلدية، نبعث له 2000 من دائرة أخرى حسب الحاجة. أما إذا الأمر بيد الجندي اللي بالشارع، الجندي يريد يقضي حاجته أو يقضي بعض الشغلة عنده ما له شغل بعد مش ما يصير بالدائرة. هذا من ضمن السياقات اللي احنا اتفقنا معاهم انه يصير بيننا وبين تنظيم عمل بهالامور هذه، ان شاء الله تتكتب هالامور. ونحن بهالوقت هذا ايضا نريد يعني نقول شلون نهدي ما يصير كلام كثير لا بالاعلام ولا بالهاي الى ان تنحل هالاشكالات، لانه هي شغلات صغيره مو شغلات كبيره ما تسوى يعني انه واحد يدخل في خلافات وفي صراعات، بس هي غلط.